احلى حاجات العيد ده هي القريبه من خطوات بسيطه جدا بس تعمليها باتقان، تطلع معاكي سهله، تطلع معاكي باحلى جوده وبانجح حاجه، ولا تكسر منك ولا بتفتح منك، وبتطلع معاكي جميله جدا لو نفذتي الخطوات والمقادير الصح. هي بصي ناعمه جدا، ناعمه قوي، هي فعلا قريبه، هي ناعمه قريبه. كل سنه وحضراتكم طيبين. ازيكم يا احبابي وازيكم يا اخواني، عاملين ايه؟ نورتوني وشرفتوني. انا عايزاكم بقى تتابعوا الفيديو معايا للاخر وتقولوا لي ايه رايكم في القريبه الجميله البسيطه. يلا نصلي على النبي عليه الصلاه والسلام ونشوف الفيديو الجميل ده عملناه ازاي. معانا نص كيلو من الدقيق، ربع كيلو من السمنه، ثم سكر. دي المقادير مظبوطه بالظبط، نص ربع طن. تطلع معاكي انجح قريبه عملتها في حياتكم، من اول مره هتعمليها ولو لسه مبتدئه في العمايل هيطلع معاكي احلى قريبه، ناعمه ودايبه دوب، وفي نفس الوقت لا بتشقق منك ولا بتتكسر منك، وتطلع معاكي باحلى جوده ان شاء الله. تابع بس خطوات الفيديو للاخر، ولاول مره يشوفنا يا ريت ينورنا ويشرفنا باشتراكه في القناه علشان لا يوصلوا كل اشعار بكل حاجه جديده احنا بنعملها. طبعا اللي منورنا ومشرفنا ما ينسوش لايك وشير للفيديو عشان يوصل لاكبر عدد من الناس والناس كلها تستفيد بكل حاجه احنا بنعملها. هنفضل بقى ندعك السكر مع السمنه بايدينا كده لحد ما تبقى عامله زي الكريمه بالظبط. شوفي لونها وتشوفي النعوميه بتاعتها، تحسي ان ملمسها كريمي خالص. يبقى كده احنا خلصنا الوصفه بتاعتنا، وباقي ان احنا نحط الدقيق بس. ده نص كيلو من الدقيق على ربع كيلو من السمنه، السمنه السايحه المتصفيه مش الزبده علشان الوصفه ما تبص منك. الزبده بتاعتك لو فيها لبن بتنشف معاكي القريبه وبتطلع معاكي ناشفه، ومهما تحطي مقادير ما تبقاش مظبوطه. يبقى اللي بنعمل بيه القريبه يا جماعه سمنه سايحه ومصفيينها زي سمنه الكحك، بس ايه الفرق؟ ان تكون السمنه محطوطه في الثلاجه بعد تسييحها عشان تتماسك وتبقى ساقعه. لما ننزلها على السكر، سكر بودره يكون ملفول كويس جدا، ويا ريت السكر ما تشتروش جاهز من بره، تطحنيه في البيت وبعد كده تنخليه نخله كويسه جدا، هيساعد معاكي ان وصفتك هتنجح وهتنعيد ان شاء الله. وما تنسيش اللايك والشير للفيديو عشان كل الناس تستفيد بكل الخطوات والحاجات اللي احنا بنعملها. بصي بقى ازاي تعرفي ان هي لسه هتاخدي حته توريها ما بين ايديكي كده وتضميه شققت معاكي، يبقى انت لسه ما خدمتيش العجينه بتاعتك. طبعا طالعه زي الفل من اول مره، ما شاء الله تبارك الرحمن. حاجه سهله، حاجه جميله، معموله بمكونات مظبوطه من زمان واحنا بنعملها بنفس المكونات وعلى طول بنعملها، ما بنغيرش مقاديرنا وبتطلع ناجحه معانا جدا. زي ما انت شايف ديت اصغر كميه انت ممكن تعمليها، كل ما تحبي تكبري بالضعف. عملت كيلو دقيق يبقى نص كيلو سمنه، ربع كيلو سكر. عملتي نص كيلو من الدقيق يبقى نص كيلو من الدقيق، ربع كيلو من السمنه، ثمن من السكر. وطبعا السكر يكون بودره وناعم ومدخول كويس جدا. طريقتك سهله، الحاجه ما بين ايديكي حلوه، ربنا يختم ما بين ايديكم تعملي احلى حاجه ببيتك. كل حاجه حلوه تعمليها ببيتك احسن من تشتري حاجه من بره. عارفه هي حاجتك مصدرها ايه، عارفه ان انت عاملاها بطريقه حلوه هتفرحي اولادك. وكل سنه وحضراتكم طيبين. يلا اللي ما عملش لايك للفيديو يعمل لايك للفيديو كده، عايزه لايكات كده للفيديو. خشوا اتفرجوا على حاجات العيد، عاملين حاجات العيد جميله ولسه برضه مكملين معاكم. هتلفي العجينه بتاعتك ما بين ايديكي كده، لما تحسي ان هي لمت معاكي وعملت زي الكوره كده تحطي فيها اي مكسرات انت حباها، سوداني، عين جمل، فستق، لوز، بندق، اي حاجه انت حباها، اي حاجه موجوده في بيتك. اللي كان موجود عندي عملته. ما تكلفيش نفسك، بس اهم حاجه جوده العجينه. واحلى حاجه ان انت تعملي القريبه بتاعتك ديت بالسمنه الفلاحي اللي انت مسيحاها على ايديك وعارفه انت جايباها منين ومصدرها ايه. تاكلي احلى حاجه. لو عملتي كميه صغيره مش مشكله، بس عامله حاجه حلوه وعامله حاجه جميله لاولادك فرحتيهم، حاجه صحيه ما تتعبهمش وعارفه مصدرها عامل ازاي. دي شكل القريبه بعد ما خلصناها وشكلناها بالشكل الجميل اللي انت شايفاه. هندخلها بقى نسويها كده. هي بعد عملنا واحده بالسوداني وعملنا واحده بالزبيب، ودي شكلها بعد ما خلصناها خالص. هنسويها بقى ونطلعها من الفرن. طبعا ايه هي تستوي ازاي يا جماعه؟ اهم حاجه تستوي، عشان لو احنا خليناها تستوي كتير في الفرن طبعا هتنشف مننا وهتبقى مش كويسه. فانت بتشغلي الفرن من تحت بس، ما بتشغليش الشوايه. وبيكون الفرن على درجه 170 درجه او 180 درجه. بتسيبي الفرن بتاعك تولعيش الشوايه من فوق، ايدك تبقى في الصينيه بتلف تدي اللون الذهبي الفاتح جدا ده بس. طيب انا هعرف ازاي دي هي استوت؟ بطرف سكينه هترفعي واحده كده وتلاقي اللون بتاعها خد لون من تحت، اللي هو اللون الذهبي الفاتح خالص، تعرفي ان هي كده استوت. تطلعيها ما تاخدش اي شوايه من فوق. ده شكل تاني من القريبه تحفه بجد. في اشكال وانواع كتيره ممكن تعمليها وتشكليها بانواع كتيره، وممكن تحطي لها كمان